السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بخير، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير. كل عام وانتم بخير، رمضان كريم. الايام ان شاء الله قريبه في هذه العشر الاواخر، نتمنى يكون كلشي الناس بخير وعلى خير، رجال وسيدات، اباء وامهات ان شاء الله الرحمن الرحيم. باش ما نطولش عليكم، اليوم فيديو جديد، جيتكم بفيديو جديد، لان اي مسير ولا اي مرجع فخصو يكون تيعرف يفورمي، خصو يعرف يدير تكوين الفريق ديالو. اذا اشنو هما المبادئ؟ ولا كان انت كنتي مبتدئ ولا ستاجير وتحطيتي في هذا الموقف، ولا نوفو ريكرو وتحطيتي في هذا الموقف وبغيتي تفورمي ليكيب ديالك، ولا اي انسان في اي موقف. كاين شي واحد مثلا اللي عنده مشروع ديالو، عنده الدراري في الفريق ديالو، عنده شي ورشه كبيره ديال النجاره ديال التحديات ولا هذا. لان الفيديوهات اللي تندير راه ماشي غير الناس اللي خدامين في شركه فقط ولا في اداره، راه كاع الناس يقدروا يتبعوا ويشوفوا هذه المسائل هذه وهذه الاساسيات ديال التسيير ويستافدوا منها باش ينميو المردوديه في الورشات ديالنا. لان كتعرف، لان كاين الماتيريال خسرتي عليه بزاف ديال الفلوس، وفي الاخر انت كتجيب الناس، وهذوك الناس اللي غيخدموا لك في هذاك الماتيريال كتجمع هاد لي دو انغريديون، هاد المكونات بجوج باش تكون انت عندك ان بون بروفي. فباش يكون عندك ان بروفي طالع، خاص الناس يكونوا حتى هما تبارك الله على بال، ويكونوا غونطابل وفاهمين اش كيديروا، ويلقانا اون اوتونومي، ماشي انت ديما رد لهم البال. دونك ملي كيكون عندك شي واحد اسورفيي، راه تري ديفيسيل انك تبقى تابعو تو لي جور. ولا كان عندك جوج كومون تي فالي سورفيي اون ميم طون، ثلاثه فما بالك فما اكثر. فمن بين المبادئ ومن بين القدرات ولا لي كومبيتونس اللي خصو يكون عندها ماناجر، هو انه خصو يعرف يكونهم. فبالتالي اليوم راه نجيب لك كيفاش دير واحد، كيفاش غادي تولي انت قادر انك دير تكوين. غنفهمك ثلاثه المراحل. تبع معايا الفيديو حتى الاخر باش غادي تفهم كيفاش. لان اون فورماسيون اللي فيها حوار مع الناس اللي في الورشه ولا هذا، اول حاجه اشنو خاصك دير باش دوز لهم الميساج؟ اول حاجه هي تحديد الفرق ولا تحديد الاهداف ديال التكوين. دونك هذه اول حاجه. تبع معايا الفيديو حتى الاخر الله يرضي عليك، راه كاين ثلاثه المراحل مهمين. راه بعض المرات باش دير هاد لا فورماسيون خاصك اون سيمين باش دير. انا غنعطيك الخلاصه ديال اون سيمين اشنو هما هاد المراحل، لان عارف انت تبارك الله غيكونوا عندكم لي كومبيتونس ولي كاباسيتي تكنيك. دونك انت كيفاش غترونسفيري دوك لي كاباسيتي تكنيك اللي انت واعي بهم ليكيب ديالك. دونك تبع معايا المرحله الاولى. دونك نقولوا définir le besoin. Donc on est la phase préparation, d'accord. Donc هذه la plus grande phase, هذه la phase كبيره. واحد كبيره définir le besoin. شنو هو le besoin؟ قلنا هو الدلتا donc ما بين situation actuelle اي لوبجيكتيف. عندك هاد الناس هادو، جبتي انت شي لوجيسيال جديد ولا جبتي شي ماتيريال جديد وبغيتي تفورميهم، ولا بغيتي تبدل طريقه العمل وتبدل شي ستاندار، شي خدمه جديده. دونك انت هذا هو الفرق. اليوم الناس ما عارفينش، بغيتيهم يعرفوا. دونك هذا هو الدلتا اللي غادي تحدد نتايا. لوبجيكتيف غتسميه savoir faire ولا former les gens sur la compétence X Y هذا. دونك هذا هو لا بروميير ايتاب، ليتاب الاولى كبيره. دوزيام ايتاب خاصك ديفيني داكوغ لي مويان. الوغ لي مويان هي دوزيام ايتاب. هاد الناس هادو بيان سور غتفورميهم. فين غتفورميهم؟ واش غتفورميهم de façon standard, une classe, la salle, d'accord, terrain, ou bien en pratique, donc terrain dans la pratique, ou bien tu vas jumeler la classe plus terrain, ou là, etc., plus tout ce qui est matériel. Donc tout ce qui est matériel, bien sûr, et support. واش هاد الناس غادي تبريزونطي لهم باوربوينت
ولا غيخصهم دي زامبريمي ولا ما يخصهم حتى شي حاجه من هادشي، غادي تخصهم غير تهضر معاهم ils doivent noter. دونك خص يكون عندهم دي بلوك نوت اي دي كريون اي دي دونك هاد المسائل هادو خاصنا. ولا مثلا الا كانوا دي كا براتيك avec quoi tu vas les former. Il faut lister tout le matériel nécessaire qu'il faut préparer, d'accord, à préparer avant la formation. Donc هنايا احنا مشينا l'étape ديال la préparation اللي هي الدوزيام ايتاب. عرفنا البوزوان. الدوزيام ايتاب بدينا تنعرفوا اشنو خاصنا ملي غنزرعوا فيه داك الشيء ديال لا فورماسيون، كيفاش ça va nous aider à transmettre la compétence. Et troisième étape اللي هي troisième étape 3 كبيره سي la réalisation ou l'exécution. Donc on se met à l'exécution. Donc l'exécution, la réalisation. D'accord. دابا غادي ندخلوا دابا سوبوزون دابا شرحت 3 المراحل. دابا غندخلوا لا فورماسيون. كيفاش هاد 3 المراحل غادي تعاودوا في هذيك لو جور ديال لا فورماسيون. متبعين معايا دابا ياك مزيان؟ داكور. ديفينير لو بوزوان. دونك الناس غادي نعلمهم، غادي يعرفوا راه عندهم واحد لا فورماسيون سور مثلا جيستيون دو طون. دايوغ راه درت واحد الفيديو على لا جيستيون دو طون تقدروا تشوفوه. دونك جيستيون دو طون، كومون جيري لو طون، جيري سون طون. داكوغ. انا عطيت ان اكزومبل دونك غادي نكادريه باش يبان. ها دونك جيري جيستيون دو طون. دونك ملي غادي ندخل لا فورماسيون نبدا لي زيتاب ديال لا فورماسيون. الناس جاو علمناهم بكري ils se sont mis disponibles، دخلوا جينا حنا في لاصال اكسيتيرا اكسيتيرا. اول حاجه خصك تعرف على الناس وتهضر معاهم سلام بخير كدا. الا كان شي بريزونطاسيون ميتويال، السميه الكنيه فين كان فين خدام شحال من عام وهذا هادشي كيدار تور دو طابل. دونك تيدار مزيان لان هنا دزنا. دابا تبع معايا مزيان. il est très important مهم بزاف دير معاهم لو بوين على السؤال اللي غنقول دابا. علاش جايين لهاد لا فورماسيون؟ ولا تقدر تسولهم اش كيتسناو من هاد لا فورماسيون. علاش هاد السؤال هذا؟ هاد السؤال هذا مهم بزاف لانه تيبين ليه الدلتا. هو تيولي يعرف الدلتا ديالو اشنو اللي ناقصو. دونك انت كتكادري لو ديماراج ديال لا فورماسيون بهاد القضيه هادي. دونك ملي انت كتو بوز لا كيسيون pourquoi tu es en cette formation، مع العلم انه راه سمع العنوان ديال لا فورماسيون اللي كتعاود تسولو pourquoi et les attendus. داكور. وهذه مهمه. وفي الاخر ديال الفيديو غنقول لكم علاش مهمه وكيفاش انت غتعرف راسك تكون ساتيسفي او نو من ديك لا فورماسيون اللي درتي لهاد الناس. اذا pourquoi plus les attendus. دونك كتهضر مع الناس مع الناس اللي جبتيهم بور لا فورماسيون. داكور. دوزيام ايتاب اون فوا تديفيني هادو دونك سي انتراكتيف. هما تيقولوا لك الاول واحد ثاني ثالث تينوضو تيكتبوا انا جاطون. دونك لاطون ديال الاول هو هذا، لاطون ديال الثاني الثالث، كل واحد تيكتب انسي دو سويت حتى للخامس. 5 هاد الناس مثلا عندك لا فورماسيون كلهم تيكتبوا داك الشيف ان سيبور بابيي ولا طابلو بيبر بورد اكسيتيرا. دونك ماشي مشكل. داز هاد المرحله انت اش كدير؟ كتشد هاد المرحله هادي كتسطر عليها كتكتب تتلخص. دونك تو ريزوم طنطا. دوزيام ايتاب في لا فورماسيون tu lances la fois كتبين لهم بان راه فريمون داكور هذا. اذا غتربط هادشي كامل مع هاد لا جيستيون دو طون. هنا تدخل دونك داز المقدمه ديال لا فورماسيون غدوز دابا لو فيف دو سوجي اللي هو لا فورماسيون. هنا غادي تخدم على لا جيستيون دو طون بحيث انك تجاوب على لي زاتوندو وتجاوب على ديك بوركوا اللي تيجيو الناس لا فورماسيون ليها باش يركزوا معاك وتياخذوا الماكسيموم من داك لي بوين ولا من دوك لي انفورماسيون غدوز لهم في هذيك لا فورماسيون. داكوغ. من بعد دوزتي هادشي كامل، دوزتي هاد المرحله هادي، مني سالينا اشنو خصني ندير؟ لا كونكلوزيون.
دونك انا في ليكزيكسيون بحال عاودت دوزت لي 3 زيتاب. دوزت لو كيستيونمون الاول اللي عطاني هاد لا ليست اللي هي لي زاتوندو و لي بوكوا. دزت لا فورماسيون بروبرمون ديت. داكوغ انا درت الكيستيونمون فورماسيون. لا ديرنيير ايتاب واللي مهمه بزاف واللي هي اللي كتنشطك في الاخر باش تعرف راسك راه بخير، دوزتي لا فورماسيون وكانت افيكاس، ولوبجيكتيف كامل اللي درتيه وداك لو طون اللي l'investissement en temps, en matériel, en argent, en heures et tout ça, il a été efficace et efficient. C'est la conclusion. En disant, la formation est-ce qu'elle a répondu à les questions, et vous faites le bilan avec les personnes qui sont formées. Effectivement, l'attendu l'eau. Oui, effectivement, tu confirmes que nous راجعوك عليه باف واحد ثاني جوج ثلاثة أربعة. ملي تيكون شي واحد مثلا في لو بوين 4 بقاو عنده دي دوت، il faut le clarifier au moment de la conclusion. ملي كتكلاريفي au moment de la conclusion, là تولي tu es à 100% de la satisfaction ديال les attendus ديال هاد les attendus هاد. Et du coup, quand tu as وصلتي لهاد niveau 100% de la réponse aux attendus, tu es sûr et certain que tu as réalisé une bonne formation et tu as réussi à satisfaire le besoin, malgré que tu as اصلا راه جايبهم عارف باغي تخدم معاهم la gestion du temps, mais tu as fait une tangente, جبتي le besoin, tu leur as clarifié quel est le delta اللي عندهم وشنو كيتسناو من هاد la formation, et tu as travaillé là-dessus باش سميتو. Parfois donc notez bien, parfois تيجي شي واحد تيقول لك شي اتوندو اللي خارج على ما جي غتقمعو تقول لي لا، تقول لي وي كاين هادي مي سا كاينه اون اوت فورماسيون ولا اون بو اون ديسكوتي اون دور دو سيت فورماسيون اكسيتيرا، ما كتخلي الباب مفتوح كتسدش الباب. اذا كونكلوزيون في الاول ديال الفيديو هضرت لكم على انه هاد الطريقه هذه كتمكنك انك تولي تفورمي بطريقه سهله وما تسناش شي فورماسيون كبيره ولا هذا. بيان سور من بعد خصك تبحث وتخدم على راسك وتخدمي على راسك باش تاميليوري هاد لي زيتاب هادو، لان انت توت لي فاصون هضرت معاك على اساس انك تو ميتريز هذيك لا كومبيتونس اللي انت باغي تفورمي بها الدراري. ولكن هاد الطريقه هذه كتمكنك انك في 3 المراحل ديفينير لو بوزوان، بريباراسيون، اكزيكوسيون. au moment de l'exécution, clarifier le besoin et les attendus via la question pourquoi et quels sont les attendus de Nestlé en formation. Tu listes les besoins, tu passes à la formation proprement dite, et à la fin de la formation, vous faites la conclusion en évaluant quel est le degré de satisfaction par rapport aux attendus, les darof, le début de la formation. Comme ça, que dire une bonne formation et tu mesures la satisfaction des Nestlé. Et bonne continuation. N'hésitez pas à appliquer ce que je vous dis et ça va réussir. N'hésitez pas à partager cette formation. N'hésitez pas à partager cette vidéo. Et s'il y a des commentaires, laissez-les dans la partie commentaires. À la prochaine fois, Inch'Allah.